السلام عليكم خويا مراد. السلام عليكم. انا بديت نبعث لهم من فيفري، عيطوا لي في juillet، قالوا لي عندك 24 juillet، 24 juillet. وجدت، عطاوني 5 ايام باش نوجد كواغطي. درت كيما قال لي مراد دير اللي عندها الشهرية قليلة، درت غير 1400، حسب الشهرية تاعي 39 و relevé de compte تاع الدينار 3 mois، والسيد نخدم معاه في 3 سنين وعطاني دريت congé وتاع absence travail وصوالح، عطاهم لي قاع. ودرت عند agence réservation تاع l'hôtel و l'assurance de voyage و billet. وكيما قالنا مراد تبعوا ال passeport تاعكم في الموقع تاع BLS. قعدوا 10 ايام ورسلوا لي، قالوا لي ال passeport تاعك راه في OMS، في OMS. رحت جبته وعطاوني فيه شهرين، الحمد لله يا ربي. عطاوني فيها الفيزا شهرين، الحمد لله يا ربي. والله يوفق الجميع وربي يوفق مراد ان شاء الله.